سمع الله من يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم دبر لنا امورنا فاننا لا نحسن التدبير اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا رحمنا الدنيا والاخره واحدهما لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما عنت به اعلمنا اللهم ثبت الارض تحت اقدامنا بقوتك يا ذا القوه المتين اللهم ثبت الارض تحت اقدامنا بقوتك يا ذا